500 كارتون كاستر، وعندنا هنا 1500 كارتون شاي، وعندنا 1000 كيس تمن. الله يساعدك، عندك تمن؟ طارن 20 كيس تمن. شنو؟ اهلا ومرحبا، اهلا ومرحبا. اي موجود تمن، بس انت شنو من تمن رايد؟ اريد تمن ينوكل. لا نعتذر من جنابك، نعتذر، احنا عندنا التمن ينلبس. يا اخوي طبعا ينوكل، هو التمن ينوكل، بس انت ببالك فد نوع معين؟ لو عوف علي، عوف علي، انا راح اعطيك من هذا التمن. شوفه، هذا التمن بشاور الذهب، ما يلوق الا للذهب، وانت ذهب، وذهب ولم يعد. كم كيس رايد؟ السلام عليكم. عليكم السلام عيوني. اخوي عندك تمن بشاور الذهب؟ صار لي ساعة ادور عليه. اخوي علي من تدور وتعبان، انت هسه مو وصلت العشار، تجي للداكير بس تسال على شركة سلوى البصرة وبخدمتك، بس الظاهر انت مجرب هذا التمن وراجع عليه. يا اخي المرة شلعت قلبي، ما تطبخ الا هذا التمن بشاور الذهب. تدلل اخوي، تدلل بخدمتك. وينك بابا؟ تعال جهز التمن. تفضل اخوي منا، تفضل تفضل، حياك الله. ها سمعت؟ هذا رجال بنفسه اجى على بشاور الذهب مجربه. وشنو يثبت لي هذا التمن مضبوط؟ هذا على شنو جاي؟ على حلقوم؟ مو تويرات بشاور ومرته راح تطرد اذا ما يجيب بشاور الذهب. ولا يهم اخوي، هم مو يقولون التجربة خير برهان؟ ايه؟ طبعا. إيه لا، إيه، احنا اخويا برهاننا ويانا وتجاربنا مضبوطة، وشعارنا تذوق وبعدين تسوق. تفضل وياي، تفضل حتى تتذوق وتالي انت تقول لي اريد بشاور الذهب. اقول لك شنو سالفتك؟ كل ما تريد تبيع تمن تجيبهم للبيت تطبخ لهم ويذوقوه. ايش اسوي يعني؟ الزبون من حقه يجرب قبل لا يشتري، شنو اعطيه تمن قرطه؟ وبعدين هذا 20 كيلو وانتم نفرين، شو طبخه الي؟ ولا يهمك، جايب لك ابو 9 كيلوات. جاي يقول لك انتم نفرين و9 كيلوات هم هواي، شو طبخه الي؟ هم ولا يهمك، جايب لك ابو 4 كيلوات ونص. اي هسه تمام، ولا هو يسوي واهس بالطبخ. طبخي. رز بشاور الذهب هندي درجة أولى، حبة طويلة، اختيارك الصح هو الأول بلا منافس. سهولة في الطبخ، رائحة طيبة، من قلب الهند إلى موائد البصرة. شلون جايك تمن بالطريق يتربى بعزك. ايه قصدي طيب يعجبك ان شاء الله. اهلا وسهلا، زارتنا البركة. هذا التمن بشاور الذهب فعلا ذهب، يلوق للذهب، ذهب ويرجع بالليل. اكل. زين شنو مواصفات هذا التمن؟ تمن هندي بسمتي. وبعد؟ وما يعجن. وبعد؟ وحبايه طويلة. وبعد؟ ابو التوادم، اكل لا يبرد. الله اعد. صار لك دارمي، الف عافية. صدق تمن بشاور الذهب فعلا ذهب. إيه، العافية. خاشوق اريده. رز بشاور الذهب، خلي أكلك من ذهب. الموزع الحصري في البصرة الداكير، شركة سلوى البصرة.